الأرض، يليها القمر، يليها الشمس، يليها النجم. ده يومها 24، ده يومه بشهر، ده يومها بعام، ده يومه ب1000 عام. ما هي دي معارك يا ابني، ما هي دي معارك سلم تطلع عليه. وده بيلي لما تعرف ده انت تاخده نفس واحد يوديك مال عن مراد. ده انت لو عرفت انت ملك عظيم قد ايه. سجودنا لله شكر لحد ما نموت دون ان ناكل وان نشرب ونحي ما يسمى بضرر الاخرين. ترى ما لا علم. فانا هوريك كسر القاعده العلميه من القران وفتحها، لان جالنا الرسول عليه الصلاه والسلام قلنا الكل مرسل، رسل وانبياء بقانون ارسال. انت جاي مرسل والنبي جاي مرسل زيه زيك بشر، ومنبئ هينبئنا بما هو جديد. وهذا الجديد قائم على مثلث. رقم 1 هو الله القوي المتين اللي هيعلم سيدنا جبريل يحمله النبأ اللي هينبئنا به النبي، ويشكل وحي بشكل روح مجسمة في شكل إنسان. روح يعني الذهاب والإياب. نجد أن الأنبياء يتميزون بما يسمى الرسل المجسمة، الوحي المجسم في شخص سيدنا جبريل وما شابه كما ذكرت. وأنا ذكرت قبل كده أسماء. بعد الأنبياء عندما اكتملت النواة فقال أنا تركت لكم زوجين. القرآن يشكل الحق، والحق هو الله إلى أن يرينا ذات العلي. يشكل النواة، والعنصر يشكل الأنبياء لأنهم بيدعوا على لسان نبي واحد. لأن لو علمنا حرف الألف بس ما استناناش ينزل لنا الأنبياء دي كلها مع العلم. إنه ما نزلناش إلا ما حضنا عن العلم، فنزل لنا هذا المثلث حتى يكون لنا مقياس. رقم 1 وحدانية لله. 2 اللي خد النبأ يوصله سيدنا محمد المرسل بشكل وحي هيوحي لسيدنا محمد، لأن انت فاهم بقى. رقم 3 النبي المنبئ بما سيتلوه سيدنا جبريل عليه، وإن أراد يظهره للجميع يتلو على الجميع، وإن لم يريد فيكون وحي يراه النبي المنبئ فقط، إذلال للآخرين علشان بيتمردوا ويستهبلوا. فكان ينزل عزرائيل يبرق كده جنب سؤال وديني، قال له لا ده شايل منظومة، أمور الرياح. ما أنت مش فاهم، ما خدتش دي معادلات. فهنا توقف هذا الوحي عند سيدنا محمد خلاص. بعد ذلك يبقى ده زوجين شكلهم لك نواه زوجين. أدى 3 قرآن. رقم 1 هو الله، 2 سيدنا جبريل ثم سيدنا جبريل، 3 النبي اللي يتلقى هذا النبأ. يبقى ده المثلث. رقم 4 بقى التوارث. مين هما؟ الشعوب والقبائل. امال هينبئ مين؟ ما احنا قلنا الدود من اول دودة الأز لحد الديناصور عارف رسالته ايه، وكل واحد ماشي على رسالته وما بيغلطش الا الانسان. عشان قلنا ناقص علم ده واقف عند 9 و9 وانا هوريك كيفيه كسر القاعده بالواحد، ومن خلال هذا الواحد بتلو عليكم ما بداخله من علم. عشان الحمد لله رب العرش العظيم على ايه؟ ما احنا عرفنا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ما دي انت فعليين اما تعرف بقى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كده وصلت عليون. اما تعلم ما فيها من علم، لان هتشوف ده كله في رقم 1 الالف. يبقى على ما راينا حمدنا ربنا الرحمن الرحيم بينا علشان احنا
بقانون البقرة بما إننا مخلوقين من نفس المكونات إلى أن يرتقينا بقى من نور ونبقى من نور، أعطانا هذه المقاييس مفتاح ولقب بالمسيس. يبقى ده القرآن مسيس. رقم 1 شديد القوة، علمه. رقم 2 سيدنا جبريل، يبقى شديد القوة الخالق. إذا كان ده اللي بعته بيه، يعني دي الفكرة أو ده القانون، مؤدي لما لا عين رأى، فما بالك خالق هذا الشيء عنده إيه؟ إدانا مقياس ندور بيه. ده عنده أشياء عظيمة تخليك تاكل اللي ما تاكلش هنا بأمر العزيز الرحيم، وتستنشق اللي ما استنشقتوش هنا. لو في منامك وإذا عجبك أمسكها إذا أنت راضي، وإذا ليك ميقات يرجعك تاني، حتى يعلمك إنك نايم زي أهل الكهف وتعي إنك ميت بمقدار مبين ومعلوم، ولكن من نعمته عليك أعطاك هذه الحواس. أنت حر فيها 60 70 فوق 70 إلى أن تلاقي الرقم الثاني بعد الرقم الأولاني اللي بينهم عملك بقى، لأن اسمك يبقى ده ميلادك. تدبرت في التاريخ ليه الرقم ده كده رقم، تدبرت في اسمك علشان تعمل بيه ويشكل لك كتاب إلى أن تصل الرقم الآخر، يبقى ده رقم 1 و2. انت اللي قائم على 1 و2 بس، لكن القرآن ده منظومة كونية عظيمة. ده الألف في نواة الكوثر، ده نواة الكوثر يا سيدي، وهو المؤدي إلى كسر القاعدة العلمية اللي احنا محجرين عليها من أيام سيدنا نيوتن ملك النانو والفانتو، إلى أن يصل أهل التفاحة بتاعت شجرة سعادتك، مرورا بأخونا في العلم وفي الله أينشتاين، النسبية واقف عند النجم، أي النجم والنجم إذا هوى. جاتك خيبة يا أخي الشاتي، ما تدبرت هذه الناس اللي جت خدمتك لله ومشيت علشان تعي أن العلم لا يحتكر، ونحن نقول ما أوتينا من أي شيء يهدي الناس ويفتح أبواب رزق جديدة وحديثة ومتطورة علشان تشغل الجميع. وبنعلمك الكيفية وهترانا الزمن، لأن هتيجي فاهم إيه الحكاية. عايز الذرة الفلانية اديله بقيتها خليه يروح، عايز الذرة الفلانية اديله الباقي خليه يروح. يبقى التلت ليك يا ابني، التلت لله تبدأ بأهلك، التلت لهذه الشركة اللي أنت هتعمل باسمها في السوق يا ملك السوق الموكل من قبل رب العرش العظيم بقانون خليفة كفاية. وأرى أنك الأم خلفت وأنجبت وربت ربة يأكلها الأنعام، وما يعطل الإنسان ممكن يأكلها حندقوق كده أو يأكلها نص بطن كده عشان تبقى معسلة، تخليهوش أحمر ومدور ويعملها عصير ملوش حاجة. فنرى أن القرآن يشكل لنا الله سبحانه وتعالى إلى أن نرى ذات العلي لأنه الحق. أعلمنا بما فيه كتابه العظيم إلى مدار النجم، وهذا الستار اللي بيشكل غشاء عند أعمى البصيرة، لأنه هو عند البصر وبصرك اليوم حديد، عند الحديد اللي هو مدار مرمى الحديد، عشان يرجع لك الخمسة عشان لا مفر منه. ما هو طلع 4 في نواة الذرة واقع الرياح، ماء نار، ماء بخار، نار المؤدية إلى التبخر، تراب. هذه ال3 عناصر في غلاف ذري يشكل لواقح رياح محاطة به هذه الذرة الأرض كما وصفنا. نفس الوصف الذري العلمي القائم على هذه ال3 عناصر ولواقح الرياح اللي بتحملهم. هذا ال4 عناصر يعود حديد من مدار النجم عندما يأتي ميقاته في الانفجار، زي شهر، ضغط، حريق، فرقع. رباعي كما شرحت لك أن الأرض رقم 1، 2 القمر، 3 الشمس، 4 النجم. عندما تتدبر سوف تعي أن ذرة النار اللي هي الكوكب الشمس النار المؤدي إلى الموت. تدبر بقى الكيفية على ذات الظل اللي بمقياس ذرة في عرش الرحمن ويشكل عين البصيرة.
لأن تراها بشكل عين إن أسود يليها الأبيض، وتعي إن المقياس الحركي لهذين الزوجين الحرارة، الشرايين الدموية. وزي ما قلت لك راسك النجم، ميقاتك وأمك وصدرك الشمس، ميقات سعادتك ال9 أشهر وإذا الشمس كورت. الحجر يشكل الأرض اللي أنجبتنا علشان يتنشأ منها هذه الذرة المنجبة لهذه الذرة البشرية اللي تشكل نواة الشر، لأنها من نار وإلى النار. علشان كده تشكل لنا فتنة وخايفين عليها قوي ومحافظين ومش عارفين ايه اللي بيجي لنا في المحافظة، ده علم ولا ماسونية. يقول لك أصل مفرق الأرقام بيعمل سحر ايه تايه، ده كل رقم في ذاته يخليك يا عم المحافظ أفندي تقف على شعر راسك لله، مش سجود وبس. تقوى الله في الأمة، لأننا سنحاسب. وكما ذكرت أهل العلم هم النواة، أهل الحكم يشكلوا العنصر لأنهم العين الأمينة المطلعة على هذا العلم، وفرض عليهم هذه الحكام أن يكونوا عين للشعوب والقبائل اللي بتشكل شعبة. ولذلك الحاكم عندما يتحرك لابد أن يستشير العالم، لأن لديه العلم اللي هيؤدي إلى حسن التصرف. والحاكم يشكل عين لهذا العالم الأمين على العلم اللي هيؤدي لتوصيله للشعوب. أين أنت يا هذا الحاكم؟ ومش شرط إنك تكون حاكم، أنت تقدر تحكم في الله، لله، من الله إلى الله، بكلمة تلهم الناس البصيرة وتعي كيفية الإنجاب، إزاي المثلث ينجب ويربي، ونفوق لمصالحنا بقى. كفاية ضحك الناس علينا، احنا بقينا أضحوكة. نمتلك نواة العلم، مصر أم الدنيا اللي تعنصر منها وتشعب هذه الشعوب والقبائل، لأنها تسمى أمصار الأرض، ولهم مصر نواة. وانظر إلى المثلث المبارك اللي بيبدأ بمصر. رقم 1 القبلة الأولى يحجها الأنبياء والعلماء قبل الأنبياء، لأن وجد العلم قبل الأنبياء وما اختلفنا فيه نزل لنا الأنبياء. مصر القبلة الأولى، والدليل على ذلك الأهرامات لما جاله العلم اتقهر ومات. وقول لي السياحة، سياحة إيه يا التالي؟ السياحة العلم الحديث المتطور. انت الراس اللي عندك راس نشرتيتي مسكت مصر 3 سنين ولا 5 سنين ولا 50,000 سنة وحمول. يا أخي انت ما تدبرتش في الناس دي عملت ايه علشان توصلك بأمان. يا أخي تقوى الله تريك عظماء الناس، ولكنهم كلها بأنبيائها بما فيها من علم رباني بما يشكل ذرة في فلاه الرحمن. فهذا المقياس بوضحه لسعادتك، لأن العلم لا يحتكر. وأنا أتمنى أقول كل شيء يكمن في نفسي من خير حتى يعلموا المثلث كامل القائم على 4 اللي نشأته من 4: الأرض، الأم، زائد الابن. فيا أخي تدبر نفسك، نشأت من الأرض تشكل لنا الأم الكبرى اللي منها تجسد منها الزوجين الأب والأم
و8 أنعام. يعني في خلق جديد اهو. ده مقياس ظاهر إلى أن تعي أن بعد ذلك خلق جديد نمر. فأنا بقول لك معايير بالمثلث، قائمة على المثلث. تقول لي بوضح القرآن على هواه. يا أخي أنا مش زعلان منك والله، بس أنا شفقان عليك علشان أنت استفزتني، واللي بيستفزني بيقابله مشاكل من عند الله كده كتير قوي، لأن ده مش كويس. المفروض إذا أتاك الحق تكمل، وإن كان فيه خطأ نتعاون ونصلح. إني أنا بشر أخطأ، وأنا أحسن من الأنبياء؟ دول خير ما حملت الأرض والسماوات. إحنا برضو نقدر نعدي ونبقى خير من خلال الأنباء اللي هننبئها اللي تكمن في قلوبنا.